القطار الأطول في العالم وفي ذات الوقت هو الأثقل والأبطأ، يشكل عصب الحياة لعشرات الآلاف من الموريتانيين، يقطع في اليوم أكثر من 700 كيلومتر، محملا بآلاف الأطنان من الأتربة المليئة بالفحم، ولهذا السبب تم إنشاؤه. لكن الموريتانيين استغلوا مروره في الصحراء الشاسعة ليتحول مع الوقت إلى أهم وسيلة نقل في موريتانيا، ولو انقطعت خدماته فإن المياه لن تصل لبعض المناطق، والأكل سينقطع، والطلاب يتركون مدارسهم، والماشية من الممكن أن تهلك. كل هذا ونحن نتحدث عن قطار أنشئ لنقل الفحم، فكيف تحول تدريجيا وأصبح شريان حياة لآلاف الموريتانيين، كما تحول أيضا إلى مزار سياحي يقصده آلاف السياح سنويا من أجل خوض مغامرة لن يعثروا على مثلها سوى في موريتانيا، ويتمتعوا فيها بسحر الصحراء في الليل والنهار. قطار الصحراء. يربط قطار نواذيبو بين مدينتي إزويرات ونواذيبو، يبلغ طوله 2.5 كيلومتر ويجر 250 عربة. بالإضافة إلى طوله فإن القطار حقق رقما قياسيا آخر باعتباره الأبطأ والأثقل في العالم، حيث يصل وزنه إلى أكثر من 32 ألف طن، ويحتاج إلى 15 ساعة لقطع 700 كيلومتر. بدأ إنشاء الخط في عام 1960 على يد شركة معادن مملوكة للاستعمار الفرنسي، وكانت أول رحلة للقطار عام 1963. بعد الاستقلال قام الرئيس الموريتاني الراحل ويلدادة بتأميمها عام 1973. أنشئ القطار بهدف نقل خامات الحديد إلى الموانئ للتصدير، حيث ينطلق من مدينة إزويرات باتجاه ميناء التصدير في مدينة نواذيبو، وهناك يقوم العمال بتفريغ حمولته، ثم يعود القطار من جديد إلى مناجم الحديد في إزويرات، وتحمل كل عربة ما يصل إلى 84 طنا من أكوام الأتربة الحمراء التي تحتوي على نسبة كبيرة من الحديد. كان الخط ناجحا ووفر جزءا كبيرا من الناتج المحلي الإجمالي لموريتانيا، وتشغله الشركة الوطنية للصناعة والمناجم سنايم. مغامرة شيقة. أنشئ القطار لهدف أساسي وهو نقل الحديد الخام، فحاول الموريتانيون الاستفادة منه بطرق أخرى حتى تحول إلى شريان الحياة هناك، فينقل الركاب من المناطق النائية في قلب الصحراء وإليها، ويختصر عليهم ما يصل إلى 500 كيلومتر إذا ما أرادوا السفر عبره، حتى أنه أصبح يمد الأسواق بالمواد الغذائية وينقل الماء والكلأ للمناطق النائية. والأغرب من ذلك كله هو أنه ينقل الماشية ويؤمن للرعاة وسيلة مجانية لن يحلموا بها، حيث يقوم الرعاة بتحميل ماشيتهم فوق عربات الأتربة والتنقل من مكان إلى آخر. وبسبب قدم القطار وتميزه عن غيره تحول إلى مزار سياحي يقصده السياح من كل أنحاء العالم لخوض تجربة ومغامرة جديدة من نوعها وشبه مجانية، وفرصة للتعرف على المنطقة وعلى جو الصحراء المخيف. فإذا ما أراد السائح الركوب في العربات الأمامية التي تكون مريحة للمسافرين وهناك خدمة للركاب، سيدفع ما بين 3 إلى 15 دولار، فهناك عربات من الدرجة الأولى وأخرى عادية. أما إذا أراد الركوب في العربات الخلفية فلن يدفع شيئا، وإنما عليه أن يتحمل حرارة الشمس في النهار وبرودة الطقس في الليل. وتعتبر ظروف الركاب قاسية بشكل لا يصدق، حيث تتجاوز درجات الحرارة أثناء النهار 40 درجة مئوية في الظل، والموت بسبب السقوط من العربات أمر شائع، خاصة أن القطار وعندما يخفف من سرعته فإن كل عربة تصطدم بالتي تليها، وبالتالي إذا كان الشخص يجلس على العربة من الأعلى فقد يتسبب ذلك بسقوطه وموته. في ذات الوقت فإن المسافر عبر القطار بحاجة إلى حجاب وعمامة لتغطية الفم والأنف، بالإضافة إلى النظارات الشمسية، وإلا فإن غبار الصحراء سيؤثر عليه بشكل كبير. وبما أن المسير طويل فهو بحاجة أيضا إلى وجبات خفيفة، بالإضافة إلى لترين من الماء. فهل ترغب بخوض مغامرة جديدة في القطار الأثقل والأطول في العالم؟